قافي لما فادا دبر ما فيني نبي أكنتم مصدق عن شيء سألتكم عنه جين أما سوين سنقافة وقانا فيهم تنين يواني سنقافة دخان الرسل قالوا نعم إيسي فمنا جانين من أهل النار جين أين ورّي بالدا جي كافة مال جاني يهودوني نحن ندخل أولا ثم تخلفنا أنتم نتيجة الكبني سينا إيقنا إسنتو بكنوا الرابوء إسنتو بالدخيص السيحة جاني رسول صلى الله عليه وسلم قال اخسأوا فيها فلن نخلفكم أبدا أجم خيس الزلالم تها إذن من أبدا بكيس ننبون جين قرقا في إساءة إجود التجديب رسول صلى الله عليه وسلم أكنتم مصدقي عن شيء سألتكم عنه جين وانيني سنقافة الرد وقانا أفنهم تنين جين أرسات دفاعي جولا كافي ساعة إجود الدفع إيه سيفمنا يوسي بقاسي مباني سلا نرب بيتاتو إيجان دو رسول صلى الله عليه وسلم فهل وضعتم في هذه الشاة ثم جنج رئيك السندان خيستي فون كان خيستي ثمي نيتني جرتني جي قافت فقالوا نعم بينيني جرجالي وقاسا رفتني ميلي سانجلاه التي وقاقنا فما حملكم ما سيسين كخاسي أكنا قدورت مالي فكنا دليدا جي قافنا يو نبي رتسات سينو سنقدات سمينو يوم مو برتي مودما ظالما كلمة بيجي قبضو داقدي متاده حفور سراف دجو في فراسة فتيفني جاني دوبا رسول صلى الله عليه وسلم أكفتي يجو لبفتنين أين ستيه مجاني قافتا أستي معجزان كمولت يجو أين ستيه مجاني وقايسان قافتا قال هذه الزراع جنجو فون الرانيات الجروسان ججو وقاني في إني والفدتي تك إرّا قطتو ثمي نقرمتي سرقينا نياتني جتين ججو فون ماسو ججو الله أكبر دوبا حال سنين رسول صلى الله عليه وسلم فون كاناتو نتهم جي بسان التهم ججو مال برن نجاسر والناس الرابر أنه تكفى نبي عليه الصلاة والسلام واللبوك أبقفوا أصوهم تهين واني لبوهن كمن اللي نجد جمادات واني جنون رسول دبسو دندان رسول صلى الله عليه وسلم مثال دبسو دندان إني لما فادا يهودوني نبي محمد عليه السلام إرقما أمورا إرجما وجاته إذا كإلمان ثاني بخنتي يعرفونه كما يعرفون أبناءهم أكإلمان ثاني بخنتي أكإني إرجماتي ملتو إساتي محكمة إساتي وهم دانوا به دروا مالي والنيسان سرّا جبا والنيسان قد أجود جنيف مالي فيه نوتي نبيي يو سنيتي نقيسا قوستي نقيسا هن إرقمني نبيي قدان إلى جو وان قام قدان والنيسان جنب فنافية جو دوبا إني صدفا دا واني أسر رابر أنه دين كان أسنجه دا دين كان وطبا جبا كان أنجتاب دا ننجه دا ركنا في درراء أدى إسان الجيسو داف قرتي صحابوتا في نبي صلى الله عليه وسلم الجيسو داف حتى هنگس سمي قرتي إسان خلو داتي هنگس تكتي جو ليالي الجيسا رب العالمين دوبا دين كن حالان جتولا ركنا جبا والدين درراء جبد والدين ربين سبحانه وتعالى الرأان في الران ترفتي دين بريدة دين كالي أمنتي إسلاماتنا ننجي كتوبات إلى دين قدابي خطيه جرجر
صلى الله عليه وسلم أكفتي إن شاء الله تعالى ظنون خينيا خل أراخنا فكاتا فولا ترى يا رب برانتاتي إن شاء الله تعالى برنوت معجزة النبي خل أنا فكاتون هنقول جيبنوتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.